أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا أحبائي الطلبة ورحمة الله وبركاته في هذا اللقاء الجديد في الفيديو 15 والأخير بالنسبة وبالنسبة للفارماسيوتيكال كالكوليشن، والفيديو الثالث بالنسبة للملزمة الأخيرة وهي تتعلق intravenous infusion Parenteral Admixture and Flow Rate Calculation. وصلنا على ما صور إلى سلايد 45 اللي يبدأ كمثال هنا example how many grams of each of dextrose and sodium chloride are used to prepare 250 ml bag of dextrose 5% and half normal saline for intravenous infusion. يعني الطبيب سألك نشوف ايش قد الجرام زين اللي راح نستخدمه اللي موجود ايش قد. عندنا 250 مل من ديكستروز 5% وعندنا النورمال سلاين اللي هاف نورمال. احنا قلنا النورمال 0.9%، هاف نورمال يعني 0.45، هاي 0.45%. فهنا عندنا 250 مل. زين كل مل ايش قد بيها؟ احنا قلنا 5% يعني كل مل بيها 0.05 جرام لكل مل. احنا عندنا 250 فيطلع نضربها يطلع 12.5 جرام ديكستروز. او تقدر تسوي نسبة وتناسب، يعني كل مل of dextrose 5% ب 0.05 جرام. زين 250 ايش قد مل؟ ايش قد بيها؟ او تقول كل 100 مل بيها 5 جرام. 250 ايش قد؟ فتطلعها. النورمال هاف نورمال سلاين، النورمال سلاين 0.9%، لازم تحفظوها، هذا الشيء من الثوابت. زين فال100 بها 0.45 جرام، يعني 0.45 جرام. 250 ايش قد؟ فتطلع هاي النسبة 1.25. او نطلعها بير ميل، نقولها 0.45 جرام بالكل 100. بالميل ايش قد؟ يطلع 0.0045. فهاي جرام لكل ميل مع الصوديوم كلورايد. فإذا 250 فتطلع 1.25 جرام صوديوم كلورايد. هنا راح نعطي للمريض ب 250 مل 12.5 ديكستروز 1.125 جرام صوديوم كلورايد. هسه إذا المريض عن صوديوم كلورايد يعني salt restriction أو dextrose restriction، فهنا الطبيب يقول عدلها أو اطلب. فهاي بعض المرات تسأل أنت كصيدلي يا بحسب لي إيش قد هاي البي 250 أو 500 اللي راح نعطي المريض إيش قد بديكستروز وإيش قد بصوديوم كلورايد، والمريض عنده قلب، عنده ضغط، عنده المهم عنده فد أعراض اللي ما تمنع من أخذ الصوديوم كلورايد أو الديكستروز. فهنا الطبيب يحاول أن يستشيرك وممكن أن تفيده ببعض المعلومات، ما تعطي هاي المعلومات اللي هو طالبها. هسه انترافينس، السؤال الآخر، انترافينس بوش معناتها دفعة واحدة أو في البداية أو بعدين بالتدريج. يعني انترافينس بوش تسمى أو انترافينس ستات، يعني immediately انترافينس يريد، وحتى اللي بلاد ثينر هسه immediately خلال دقيقة أكثر شيء عموما، واعتياديا خلال 60 ثانية أو خلال ثانية ونص أو خلال نص دقيقة على أي حال. يسموها sometimes يسموها بولس دوز. بولس يعني دفعة واحدة، بس الدفعة يعني مو كلها، حسب البروتوكول. قلنا الليترشر شنو تقول؟ مثلا لأتيبان قلنا 2 ملي جرام لكل دقيقة كانت بوقتها، فلازم تنتبهون. فلما يريد يعطي 3 صح، ما نعطي دفعة واحدة، نعطي 3 ملي جرام خلال
دقيقة ونص، لأن يعني التعليمات تقول كل 2 ملغ من الأتيبان يعطون كل دقيقة. فهنا هم نتبع البروتوكول الموجود، يعني الضوابط والتعليمات الطبية الموجودة في السجلات زين الطبية اللي تابعة للمستشفى. فالانترافينوس يعني the rapid injection or intravenous medication اللي نحتاجها as in emergency في حالة الطوارئ or critical case، وين هذا اللي في الانتنسيف كير يعني بالعناية المركزة، بعض المرات يحتاجون دفعة واحدة. intravenous medication مثلا in less than 1 minute اعتياديا، لسه ممكن يكون minute and a half أو بهالحدود، اللي that يعتمد depend on precise calculation of dose and rate of administration. يعني لازم نحسب الدوز بدقة وبالصحة طبعا، والريت مال النقي المعدل أو السرعة إعطاء هذا الدواء. زين هنا جدا مهم. فإكزامبل a physician زين واحد عنده ضغط عالي a physician order in a relate اللي هو فازوتيك intravenous عن طريق 2 ملغ intravenous push يعني IV or bolus dose for hypertensive patient، ضغط عنده عالي يعني هو خلينا نقول 18 20 اللي سيستول على اي حال. فالفارماسيست ديليفر شنو اللي عندك 1 مل انجكشن، عندك اوبر على شكل 1 مل زين، كل اوبرا each containing 1.25 ملغ زين، الطبيب يريد 2 ملغ، ايش قد تعطي؟ فنهون من اللي فهنا نقول 1.25 ملغ موجوده بكل مل، اذا الطبيب يريد 2 مل فلازم نعطيه 1.6 مل. هسه هنا وحسب البروتوكول شلون نسرقها بالتسريق بالوريد، دفعه واحده او خلال دقيقه 60 سكند او كل 15 ثانيه نعطي مثلا جزء على اي حال، فنقسمها بس حسب التعليمات حسب البروتوكول الموجود. زين هنا مثال اخر calculate the daily infusion باليوم، انتبهوا daily infusion of D10 W يعني ديكستروز، دي يعني ديكستروز ب 10 جرام بكل 100 مل 10 جرام، الاعتيادي 5 يعني هذا hypertonic solution to be administered to a neonate، طفل استوى والد اللي الوزن ماله كلش 3 باوند 8 اونس زين on the basis of طبيب قال لك تعطيه هذا المريض زين ايش قد احسب باليوم ايش قد تعطيه من ديكستروز 10% وهذا بير واتر زين، لازم تعطيه 60 مل لكل كيلو باليوم زين. فهنا نحسب الوزن 3 باوند and 8 اونس، يعني الاونس 16 اونس 1 باوند يعني 3 باوند and a half، نقسمه على 2.2 يطلع 1.6 جرام، يكون يعني كل جرام يكون 1 كيلو جرام يعادل 2.2 باوند، فيطلع 1.6 جرام هذا وزن الطفل. فكل كيلو جرام لازم يعطي 60 باليوم، فإذا عندنا 1.6 ايش قد نعطي؟ كل كيلو جرام يعطي 60، إذا 1.6 يعطي 96 مل نعطي هذا الطفل. شلون نعطي؟ لازم نحسب الفلوريت همات يعني حسب التعليمات اللي الطبيب اللي يقولها. زين انترافينوس ادميكشر هاي اللي باللاين الاصلي اللي موجود ديكستروز ووتر ونورمال سلاين، اكو فد لاين ثانوي اللي يعطى يمسك باللاين الاول زين اللي هو ادميكشر يعني مضافه الى the main intravenous line. Intravenous admission involves the addition of one or more drug to large volume sterile fluid. لما نقول one or more drug على شكل aqueous solution زين، فلازم نضيفها بالmain line which is a large volume sterile fluid. Example a medication order for a patient وين قد وزن المريض 154 باوند، اللي الطلب شو يقول 4.25 ملغ of amphotericin، عنده انتي فنجل، هذا انتي فنجل يعني عنده فنجل انفكشن خطر جدا خطر، حاله خطره.
نقول تعطيه 0.25 لكل كيلو per kilo of body weight. هذا 0.25 ملغرام لكل كيلو. زين لازم نضيفه يعني لازم نهيئه ونضيفه إلى المين لاين to be added to 500 ml of 5% dextrose. يعني مريض موجود بالمستشفى قاعد تخلي له هذا intravenous infusion of شنو 5% dextrose يعني و 500 ml بعد. هسه أنت تريد تعطيه دواء آخر تضيف لهذا الانترافينوس بعد. زين فتعطيه على تهيئة زين هذا الانفوتيسيرين ولكن بهاي الجرعة 0.25 ملغرام لكل كيلو ولازم ناخذ بنظر اعتبار قد وزنه 154. زين هنا if the amphotericin B is to be obtained from amphotericin B يجي على شكل أوبر، كل أوبرة بيها 50 ملغرام بالتن 50 ملغرام per 10 ml. how many ml should be؟ فهنا أول شيء نحسب وزن المريض. وزن المريض 154 كل كيلو هذا باوند، كل كيلو يعادل 2.2 154 باوند يعادل 70 ف 70 كيلو. كل كيلو المفروض قد نعطي للمريض 0.25 per كيلوغرام، فالمفروض قد نعطي 17.5. نقول كل 1 كيلو نعطي 0.25 ملغرام. إذا وزن المريض 70 إيش قد؟ فيطلع 17.5 ملغرام. فإحنا مجموع الدواء اللي المفروض نعطيه قد 17.5 ملغرام. فسنيجي نقول كل 50 ملغرام موجود ب 10 17.5 إيش قد موجود؟ فيطلع 3.5 مل. فنعطيه للمريض 3.5 مل ناخذ ونخلي في اللاين الثانوي يسموه intravenous admixture وندخلها بالتدريج the main line اللي هو اللي 500 ml bag of 5% dextrose solution. هسه مثال آخر عن fluoride أو intravenous fluid a medication order. زين الطبيب أعطى أوامر for نعطي 100,000 ml 1000 ml of dextrose 5% water هي هو النورمال اللي هو isotonic with the body to be administered لازم يعطى خلال to over 8 hours خلال 8 ساعات. زين و using لازم شلون intravenous administration set it delivers هاي اللي يسموه drop factor. مو drop constant drop factor بحيث 10 drops لكل مل. زين how many drop per minute؟ احنا نريد نطلع الفلوريد هذا drop factor 10 drops per ml. احنا نريد نطلع how many drops per minute. فهنا نحسب احنا 1000 مل في البداية يعني اللي هو 1 لتر 1000 مل خلال ايش قد 8 ساعات. زين فنحسب 8 ساعات بالدقيقة ايش قد يعني نتعامل بالمنت آخر شيء يعني drop per minute. فنقول 1000 مل ب 480 منت هاي اللي جاية مال 8 اور. زين فهذا لازم يعطى 1000 مل يعطى خلال 480 منت. زين بالمنت ايش قد يعطى؟ فيطلع يعني 2.1 مل بالمنت لازم نعطي يعني لازم 2.1 مل بالمنت. زين فهنا كل مل ب 10 دروب 2.1 مل كم دروب؟ فيطلع 21 دروب بكل منت. فنحسبها أو ممكن نحسبها بهاي الحساب بهاي المعادلة الأخرى. زين الريت اوف فلو دروب بير مينيت فوليوم نفيوز. هسه هنا الفوليوم نقدر نطلع على ألف التايم 480 والدروب أو الدريب سيت اللي هو 10 دروب بير مينيت. هاي السي. زين هاي هنا السي دروب فاكتور. فنطبق هاي المعادلة أو هالأسلوب اللي السابق. زين ما أتصور فد مشكلة ولكن لازم تنتبهوا له وتفهموه أحبائي الطلبة. زين example فد مثال آخر an intravenous
infusion is to contain. طبيب قال لك لازم تعطي intravenous infusion 500 مل ديكسوس ووتر. زين انترا 500 مل ديكسوس ووتر تعطي المريض، ولكن لازم بي، هذا بي 15 ملي كولنت بوتاسيوم ايون، وبي 20 ملي كولنت اوف صوديوم ايون. لما الملي كولنت ارتبطوا راسا مرتبطه بالفالنس، هنا الفالنس بوتاسيوم 1 فالنس بوتاسيوم 1، فيعني نفس الايونيك ويت نفس الشيء معنا. زين using an injection of potassium chloride، هنا عندنا اوبرا البوتاسيوم اللي نيده احنا 15 ملي ايكوفالنت، اكو اوبرا من بها مال بوتاسيوم كلورايد، بها الاوبرا تجهز لنا زين 60 جرام لكل 30 مل، الاوبرا جايه على شكل 30 مل كل اوبرا، ولكن بقد بها بوتاسيوم 6 جرام. زين والصوديوم من ناخذه؟ احنا نحتاج 20 ملي ايكوفالنت اوف صوديوم، ناخذه من 0.9% solution injection of sodium. So how many milliliter of each? How many milliliter من هاي الانجكشن مالت البوتاسيوم ناخذ، و how many milliliter of 0.9% solution ناخذه، حتى اللي بيها 20 ملي جرام من 0.9% صوديوم كلورايد، و how many milliliter ناخذه من البوتاسيوم كلورايد اللي حتى تكون بها 15 ملي كولنت. يعني ما عملية صعبة. فهنا احنا شو قد نحتاج؟ 15 ملي كولنت اوف بوتاسيوم. زين منين هاي؟ يعني 15 ملي كولنت بوتاسيوم يعني تجي من 15 ملي كولنت بوتاسيوم كلورايد. زين 20 ملي كولنت اوف صوديوم تجينا من 20 ملي كولنت اوف صوديوم كلورايد. زين يعني هنا الفالنس 1. فالمهم 1 ملي equivalent of من 1 ملي of potassium chloride ال equivalent mass اللي يعادل 74.5 ملي جرام. فال 15 يعني كل 1 ملي equivalent يعادل 74.5 زين اللي ملي جرام. زين إذا 1 ملي 1 equivalent يعادل 74.5 جرام. 1 ملي equivalent يعني لو قسمنا على ألف فهنا يطلع بالملي جرام. فإحنا نريد 15، فنقول كل واحد 1 ملي equivalent أو بوتاسيوم كلورايد هذا يحتوي 74.5 ملي جرام. ال 15 يحتوي 1117.5 ملي جرام، أو نقسمه على ألف على أي حال فيطلع 1.118 جرام. زين احنا نحتاج 1.118 جرام من البوتاسيوم. هسه نجي كل 6 جرام بوتاسيوم كلورايد موجود بال 30، احنا نريد 1.18 شقد تشمل؟ فيطلع 5.59 مل او 5.6 مل من هاي الانجكشن 30 مل. زين فلازم نسحب 0.6 مل من البوتاسيوم كلورايد هذا انجكشن، وطبعا لازم نترك 30 يعني نذبها ما نستفاد منها بعد، غير قابل للاستفادة. زين ما ممكن نستفيد منها مرة ثانية مطلقا. زين فنسحب 5.6 مل ونضيفه بال 500 مل اللي هنا اللي قال هنا بقى 500 مل هاي المين باك اوف ديكسوز. زين هنا هسه بالنسبة للصوديوم كلورايد اللي 1 ملي equivalent صوديوم يعادل 58.5 ملي جرام. ليش؟ لأن هنا الموليكولر ويت مال الصوديوم 58.5. هسه إذا كان equivalent يعادل 58.5 جرام، يعني هذا الفالنس 1 فالموليكولر ويت نفس الايكوفالنت ويت. زين فال1 ملي ايكوفالنت هنا بالملي ايكوفالنت فهنا يطلع بالملي جرام 58.5 ملي جرام. احنا نريد 20 فيطلع ايش قد عندنا 1100
70 ملي جرام، يعني نحتاج 1.17 جرام. احنا نحتاج 1.17 جرام اوف شنو؟ صوديوم كلورايد اللي بي 20 ملي ايكوفالنت. فهنا عندنا من السوليوشن اللي احنا نريد من ناخذه على شكل باكس صغيره اللي 0.9 كل 100 مل، مو قلنا 0.9% يجي هذا اللي ايزوتونيك ويا البودي فلويد، يعني 0.9 جرام اوف صوديوم كلورايد موجوده بالكل 100، اللي 1.17 جرام موجوده بشقد؟ فتطلع 130. فلازم نسحب 130 مل. هسه هنا النورمال سلان جاينا على شكل باكس اوف 500 او 1000، المهم نسحب منها 130 مل اللي راح اللي بيها 20 ملي ايكوالنت اوف صوديوم كلورايد، او بيها 1.17 جرام اوف صوديوم كلورايد. فناخذ 130 مل وانا نضيف هاي admixture، نمزجها نضيفها as a secondary line بالمين لاين اللي هو 500 ml of 5% dextrose or the 5% dextrose. هسه هنا example آخر. The following is a formula for a desired total parenteral nutrition solution. هذا ما يقدر ياكل عن طريق الفم او الجاستروانتستينال تراك، يعطوه عن طريق الفورمولا، يهيئوا له محلول وياخذه زين اللي هو intravenous. Using the source of each drug as indicated, calculate the amount يعني non-volume of each component required in preparing solution. احنا لازم نهيئ هاي الفورمولا، انت كصيدلي لازم تهيئ هاي الفورمولا. زين صوديوم كلورايد تعطيه 35 ملي جرام، منين انت تستحصلها؟ عندك فايل اوبرا، الاوبرا كل 5 ملي موجوده ب 2 مل، فنقول كل 2 مل بيها 5. اذا 35 نريد فنطلع how many ml. بوتاسيوم اسيتيت نحتاج 35 ملي جرام، لازم تخليها بهالفورمولا توتال، يعني الفورمولا اللي هنا تخليها ب 500 مل على اي حال اللي بالباك اوف ديكستروز انجكشن على اي حال. فبوتاسيوم مثلا 35 ملي جرام، منين نحصلها؟ من الفايل، كل فايل بيها 5 مل، كل ال 5 مل بيها 10 ملي جرام، يعني نقول 10 ملي ايكولن موجوده بالفايف، احنا نريد 35 ايش قد؟ نطلعها. المغنيسيوم سلفيت 8 ملي ايكولن، منين نستحصلها؟ من فايلز، من اوبرا، كل مل انتبهوا بيها 4، كل مل بيها 4، احنا نريد 8 يعني ناخذ 2 مل. الكالسيوم جلوكونات عندنا فايل بيها 4.7 ملي يكون بير 10، احنا نريد 9.7، فشو نحسبها كم مل. فالبوتاسيوم كلورايد نحتاج 5 ملي ايكوالنت، منين ناخذها؟ من اوبرا لكل 20 مل بيها 40 ملي ايكوالنت، فنقول 20 مل بيها 40 ملي ايكوالنت، احنا نريد 5 ملي كم مل، فنحسبها. الفوليك اسيد ناخذ 1.7 ملي جرام نحتاج حتى نخليه بهالسوليوشن اللي توتال بارنترال نيوتريشن سوليوشن كفورمولا نهيئها. فالفوليك اسيد 1.7 ملي جرام، يجينا اوبرا كل 5 بكل مل، فاحنا نريد 1.7 ملي جرام فيطلع كمل، يعني اقل من مل اعتياديا. المالتيبل فيتامين انفيوجن 10 مل تجي اوبرا على شكل تلميذ فنستخدمها كما هي. To be added to amino acid infusion 8.5 اللي 500 مل، وهنا هم ديكستروز زين اللي ديكستروز اللي موجوده على اي حال، يعني اللي ديكستروز انجكشن 50 فلازم نضيفه، فهنا مجموع الف على اي حال. فهذا مو هيئناهن ذني كلهن، امزجناهن ويا 500 ml of dextrose injection اللي هو 50%، يعني 50 جرام لكل 100، يعني كلش قوي هذا، very hypertonic. فنمزجها كل هاي ونخليها
ب 500 مل. زين، فهنا حسب التعليمات قلنا 5 زين موجودة بال2 مل، إذا 35 قد موجودة فيطلع 14 مل. نفس الطريقة الثانية بي بالنسبة المادة الثانية اللي نحتاجها، وكذلك A B C D حسب التسلسل اللي هنا موجودة. فهذا الحل الموجود. على حال، وشكرا جزيلا على حسن إصغائكم واستماعكم، وبارك الله فيكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. هذا الفيديو الأخير للملزمة الأخيرة ولموضوع الفارماسيتيكال كالكوليشن. وبارك الله فيكم وأسألكم الدعاء. مع السلامة أحبائي الطلبة.